حمزة، وين دواء الضغط؟ حمزة، وين دواء السكر؟ لك جدي موتتني. نور الشريف مات وانت بعدك عايش، محمود عبد العزيز مات وانت بعدك عايش، لك بس انت امك من جابتك تحلمت بروح مال بزونها سبع ارواح. لك حمزة، تريد تموتني حمزة؟ لا، ما اريد اموتك، اريد اخلص منك، لان انت قلت لي راح اموت ب 2016 وجدتي 2017 وصرت فوق راسي. لك جدو، انت مطي لو زمال؟ لا جدو، انا اثنين من الله وكيلك. ربك ما عليه وطول بعمري. لك حمزة، ايش رايد مني؟ ربك ما يبغى عزيزي، يبغى بس عليك. جدو، شو تقول؟ ما اسمعك. جدي، انت خشمك طلع تقاعد، عيونك زنجرة من قد ما تطاوع على حالتها. جدي، انت منتبه على روحك لو ما منتبه؟ جدي، موتتني جدي. لك زمان، انا ما باوع بس على بيبيتك الله يرحمها. بيبي تشافت بيك خلق اخلاق، بس قل يعني يلا. لا لا جدي، بعدك شباب، صدق كذي رحمة والديك، بعدك توم كروز بصغر اصلا. جدي، وشرفك، ايش قد عمرك وتزوجت؟ بروح بيبيتي العزيزة عليك. والله جدو، من كان عمره 16 تزوجت بيبيتك الله يرحمها. بس قل لي جدو، ما تخاف من الله؟ عمرك 16 سنة وتزوجت، بس قل لي ايش خال براسك؟ بس قل لي. والله جدو، شفت بيبيتك وما تحملت. ها جدو، يعني انت هم عندك خليك انت جدو. لا جدو، لا يروح بالك بعيد، شفتها بيبيتك وعشقتها. الله، شماي لك ونح جدي، الله يا عريان السيد خلف، شنو انت انقلبت علي يا شاعر، وخال هذا الفيل يمك الطير في يا جدي. قلبي. ها جدي. قلبي دق دق، تعال شوف انا. شكو جدي؟ شكو؟ والله شنو الحماوة جدي؟ كل شي ماك، الله وكيلك قبوتني صدق كذي. هسه جدي، بقلبك خلينا نرجع على العشاق بيبيتي. والله جدو، بيبيتك كانت عيونها كل عين كانها ساعة. جدي، شنو هالحماوة؟ هي عيونها دقمة مال القميص، سماعة مال اذن، شنو هالحياة؟ يعني هم قمت تطير فيانا، رجعت سالفتك يا جدي. والله جدو، بيبيتك الله يرحمها كانت حطاوية تخبر. جدي، شنو هالكذب؟ هي كانها مكلثوم صغر، رحمة الوالدين، شي كافي تحمل علي جدي، مو حتى الدنيا صارت حارة، الله وكيلك. لك حمزة، حكيت هواي حكي، صار ما تستحي، لك قوم وين هاي؟ اخ يا ابا اخ، اخ يمك، اخ يا بشطح. جدي جدي، حتى يجي. جدي عمه من الكويت. عمتي اجت، عمتي من جيتها، هي عمتي من جيتها. اخ يا ابا. كانت تغنى وتبيع سكنيات، عمتي من جيتها هني العود جابت عطرة البيت، يا عمتي من جيتها. عمتي حنينة كلش يا حلاها، من تمشي الشمس تمشي وراها، عمتي حنينة كلش يا حلاها.